السلام عليكم حبايبي، كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة أنتم والأهل والأحباب ديالكم. عواشركم مباركة طيبة. توحشت لكم بزاف بزاف وبعد غياب طويل على اليوتيوب. صراحة ça fait longtemps انا ما حطيتش يعني ولا فيديو، ولكن لظروف يعني شخصية ولظروف يعني كانت شوية عائلية، عليها ما بقيتش كنحط les vidéos. هادو من بعض الفيديوهات ديالي اللي انا يعني ماشي صورتهم، يعني غير من بعض les commandes اللي انا يعني كنجهز في البيت، واخا بعض منهم ماشي تصوير واضح، ولكن غير باش كان بغيت زعما نشرح لكم السبب ديال الغياب ديالي. قلت علاش لا ما نشاركش معاكم، يعني تشوفوا يعني حتى الاشغال اللي انا كنعمل، كان يعني les commandes اللي انا كنجهز، ممكن يعني تاخذوا ان شاء الله افكار يعني في المالح. جبت لكم مالح بطرق جديدة وكيجي عصري والمذاقات ولا اروع ديال la salade. ان شاء الله يعني هذا الفيديو تاخذوا منه افكار ان شاء الله يا رب العالمين. كيف ما كتعرفوا انا كان يعني الحكم ديال الخدمة ديالي ديال العمل، كنت كنشتغل في ال resto، ولكن وقفت ما بقيتش كنشتغل هاد السنة هادي، يعني ما رجعتش الخدمة وبقيت يعني كنجهز غير les commandes في البيت بحال اللي عملت يعني mini traiteur في المنزل. والحمد لله والشكر لله، اللهم دمها علينا نعمه واحفظها من الزوال يا رب العالمين. يعني كل مرة ملي كيكون عندي الوقت، يعني كيكون مع نتوما كتعرفوا يعني مع الخدمة والوليدات، راك عارفين شوية الوقت صعب، ما بقاش بحال اللي كان. يعني عليها البنات ça fait longtemps ما بقيتش صراحة، كنت كنبغي نصور les vidéos ولكن ما كانش كيكون عندي الوقت، وعرفت راسي انا غبرت وغبرت بزاف. وصراحة كنت يعني كنت كيعجبني نصور وكيعجبني يعني نفيد ونستفيد حتى انا، يعني حنا كاملين بينا كان يعني كنستافدوا من بعضياتنا. ونتمنى من الله يعني حتى يعني الفيديوهات اللي كنقدم لكم يكونوا كينالوا الاستحسان والاعجاب ديالكم. كنتمنى من الله العلي القدير. وكيف ما كتشوفوا هادو يعني بعض الصابلي، عفوا بعض les salés، les gaufres كيجي بال croquettes ديال ال poisson كيجي رائع. ميني هذا long chicken حتى هو البنات، يعني كيف ما كتشوفوا كيجي البلاطو راقي. الكنافه salée حتى هي كتجي ولا اروع، كي بلاطو كيجي يعني مقدم جميل. دابا ان شاء الله يا ربي يعني نصور لكم كل مرة نصور لكم حاجة، يعني ولا عجبتكم شي حاجة قولوها لي في التعاليق، وان شاء الله في هذه الايام نصورها لكم ودائما نجيب لكم الجديد. كيف ما كتشوفوا يعني ال hot dog منزلي 100%، انا ما كنستعملش داك الصوصيص ديال الزنقة اصلا ما كيعجبنيش، كنفضل يعني كنجهزو يعني في المنزل. كيف ما كتشوفوا يعني كيجيو البلاطوات راقيين والحمد لله والشكر لله. يعني حتى يعني الناس اللي انا كنخدم لهم les commandes الحمد لله ديما كيكونوا فرحانين وكيطلبوا. يعني عندي ال clients ديالي صراحة ماشي غير من المغاربة، يعني من les Belges الكوار، يعني بزاف ديال الجاليات ولله الحمد والحمد لله والشكر لله. الله اللي حشمنا، يعني يعني الانسان خصو يخدم بالقلب ديالو. ودائما واحد الحاجة ملي كتكوني كتبغيها يعني كتعطي فيها بزاف بزاف. ونتمنى من الله حتى انا يعني نفيدكم بهاد الافكار، وان شاء الله كيف ما قلت لكم دائما غنحاول يعني نصور معكم الفيديوهات، ما غنبقاش نغبر عليكم. وكيف ما كتشوفوا يعني هاد الفيديوهات انا قلت لكم غير باش نشرح لكم السبب ديال الغياب ديالي. وان شاء الله يا رب العالمين دعيو معايا نكون ديما مزيانه يا ربي باش نقدر يعني حتى انا نصور. وهذه واحد الشلاضه حتى هي كتجي رائعة، ان شاء الله غنحاول نصورها لكم يعني في هذا الاسبوع ان شاء الله يا رحمن يا رحيم. عندي نفس ال commande فيها، يعني اللي كانوا نفس يعني الاشخاص اللي كانوا طلبوها عاوتاني طلبوها لي المرة الثانية، واخا عندي فيها commande كبيرة شي شوية غنحاول يعني نصور لكم les vidéos يعني بالتفاصيل باش نتوما كتستافدوا من الطريقة ديال. ديال كيفاش نعملوا les salades royales، ديال présentation. يعني بعض الاحيان كنقدروا نستافدوا من حاجات اللي كتكون راقية وكتكون جميلة يعني للمناسبات. يعني هاد السلطة حتى هي يعني جميلة والجديده صراحه، وكيف ما كتشوفوا حتى ال présentation ديالها جميل، وكل حاجة يعني كنعملها بمذاقات مختلفه، وما نكذبش عليكم كتجي لذيذة بزاف بزاف، راه ما تشبعوش منها. وان شاء الله يا ربي كيف ما قلت لكم غنحاول نصور معكم الفيديو عما قريب ان شاء الله يا رب العالمين. نتوما ما تنساونيش تشجعوني، وما تنساوش دائما لايكات وتبارطاجيو الفيديوهات مع الاحباب والاصدقاء. انا كنشكركم بزاف بزاف، وان شاء الله يا ربي يعني عما قريب غنحط لكم الفيديو. كنشكركم جميعا وشكرا، والسلام عليكم، مع السلامة.